Partagez. ومرحبا بكم وبصحتكم. بصحتكم وراحتكم. الصحة والراحة. ومرحبا بالجميع. مرحبا. مرحبا بالاخوان. الجمعية ديال ايت بوتيري كترحب بكم بالجميع. مرحبا صغير وكبير. وراه كنذكركم بالقرعة ديال الماكينة ديال الصابون والتلفزيون. 20 درهم اللي بغى يقطع 20 درهم. اللجنة كدور، اللجنة راه غادي تدور هنا كامل، غادي تمشي معانا، واللي بغى يقطع في المرابحه ديالو هي. وحد سعيد للجميع. مرحبا ومرحبا مرحبا. وشي تشجيعات، واحد التصفيقه على المجموعة ديال تحمر، وتصفيقه هاره، تصفيقه هاره. السلام السلام على رسول. إلى جا سيدنا محمد، والله معاك جا علي. عاودوها عاودوها. سلام سلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، والله معاك جا علي. مرحبا مرحبا ومرحبا وصغير وكبير. مرحبا بكم الخوت، نحن في اليوم الرابع من موسم الرمى بدوار ايت بوتيني. احنا مسلمين الدار بينا العمر كاملين. وحينا ربنا الرجال. يلا داركم ضيف الله وداركم ضيف الله، وياه ياك اخويا اللي دار ضيف الله ما كيف. يا مولاي محمد الحبيب شرفين. تحياتي للحاج. يلا يدي وشينا يكون غرادي غرادي يدي سلفي من راسي وندخل سرار القادي ومش قاع يموت، واللي بيموت يموت، واللي ما يشوف يشوف، واللي بحرم ويحدي. يا لطيف يا لطيف قهرب وخلى التراب يطيح على عينيه. ومرحبا بكم. يا ابوي هو ابوي هو جاد القماش بلي ودات رويسو بالليلي. امي امي. لا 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 ستيف عيون، لا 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 ستيف عيون. ما سالوا شاب وما سكراش رحو، يا اللي ما سالوا شاب وما سكراش رحو، وما يشم من غير العبر، ما يشم من غير العبر. يا حسين عشان يقل النصر. بارك الله على المقدم. يا ضربي يا مولاي محمد واش المغول، وانا الحراكي داروا نفس بعض، المخلة والدار والبارود جديد والشايلة والميزان الحرية. سر في يا مواد حبيب باقي سبيل. ومرحبا بكم الاخوان اللي التحق بنا يبارطاجي. الدم. وشي تصفيقه حارة تبارك الله عليكم. يديكم الرضا، خلي الناس يخدموا. يديكم الرضا والربحه. مرحبا. ورملت لكم تسليم. تسليم. ورملت لكم تسليم. وتسليم. وردوا لنا المال الله يرحم الوالدين، وهدونا واحد شوية. راه بندير واحد التسلية على النبي. وصلى الله على النبي ربح. والله صلى عليك يا رسول الله، والله صلى عليك يا رسول الله، والله صلى عليك يا رسول الله. وجاهد تسليم. مرحبا بكم الاخوان. تسليم. مراد هذه الزيارة الله يخدمها على ظهرنا. امين. الله يصلح امورها. امين. الله يعاونها. امين. الله يسهل عليها. امين. واللي نوات عند الله الله يخدي عليها. امين. ومولات هذه حتى هي الله يعفو عليها. امين. الله يهدي لها الوليدات. امين. الله يعاونها. امين. الله يغلبها على الجبال. امين. وعربة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. والربا. هاد الزيارة صيفط علينا واحد من القهوة شد قردان، قال لكم الرمل الله يحكم في الظل. امين. صافي هادشي اللي قال لنا. امين. دعوا معاه الله يسهل عليه. امين. الناس خليه القهوة ديالو. امين. والظالم الله يحكم فيه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. واحد السيدة هنا راه عطاتنا واحد الصدقة على ولدها، الله ينجحوا ليها. اللهم امين. والله تبارك وتعالى اللي يوفق الصدقة الله يقضي الغرض ديالها. اللهم امين. وهي الله يرزقها الذرية الصالحة. اللهم امين. والله تبارك وتعالى الله يسر لها الامور ديالها. الوالدين الا باقيين عندها الله يمتعها برضاهم، والا ماتوا الله يجدد عليهم الرحمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يخليه لها. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السي رشيد. هاي مرحبا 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 بنجيب، مرحبا برشيد، مرحبا ناس القردان، السي ابراهيم. مرحبا لكم السلام. سلام. هذه هذا الدعاء على مبارك البوباري، الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه. الله بداو يلتحقوا بنا الاخوان. الله يرحمه. امين. الله يعاونه. امين. الله يرحمه ويوسع عليه. امين. هداتها عليها الله يشافي ضررها. امين. الله يعفو عليها. امين. ويعاون وهذه الوليدات الله يهديهم. امين. الله في الصدقة الله يخليه لهم. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والمقدم والمقدم قرب حدايا. شوف هذا شوف هذا. هاي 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 شكون معنا هنا؟ تحياتي. يقول كلمة. الله يا ودي هذاك شلاك، لا كلمات عنده هذاك، انا اللي نعرفه. امين. اي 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 abonné abonné ديالنا السي عمر، وكي داير؟ مرحبا الشركة. السكر ديما. سبحان ربك رب السكة القديمة. يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. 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 هذه قالت لكم الرواء راه كيشوفوا فيها شي وحدين، الله يهديهم. امين. الله يهديهم ويشوف حالتهم. امين. امين. يشوف حالتهم راه يدبروا راسهم ويخافوا على راسهم. امين. ايه. والمقدم. امين. هذا يوسف ولد العوينة سعيد عطاكم هذه الزياره. آمين. ذرية الدعاء الله يسخر ليه يدير شي محل، الله يعفو عليه مسكين، الله يعاون الرمى. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على ايوب الحمد لله رب العالمين. يسهل عليه. امين. الله يعاونه. امين. وعند الله يخليه له. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. انا معك ندير الدعاء نقدم. الدعاء خليها تذكر الدعاء. يلا. يلا من جانا يجي الخير الرمى وسير من مرحبا. من جانا يجي اللي الخير. جانا يجي الخير. بسم الله. واللي جانا يجي الخير. ومرحبا. مرحبا بكم. هذا عطاه على ومرحبا بالجميع. ما هو عليه. آمين. واللي تحت بينا يبارطاجي ال live. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مرحبا مرحبا بالجميع. هذا الرمى الله يعفو عليها. آمين. الله في دارها. آمين. الله يهدي لها وليداتها. آمين. ويعطيها رضا والديها. آمين. ويعطي الله يخليه لها. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مرحبا. راه الصرف، راه قلنا ليه الصرف، واش ما عطاكش الصرف؟ راه بغا يعطيك الصرف ديال 2000 ريال. ومرحبا ويلا نقدم. ومرحبا. والرمى لكم سليم. هذه الزيارة صفتها لكم تقول احنا لا يعفو عليه. امين. ولا الرمى. آمين. الله يسهل عليه. آمين. الله يرحمه. آمين. الله يسهل عليه. آمين. الله يعطيه رضا والدي. امين. وهذه الرمى صفتها لكم. امين. واحد المرأة قالت لكم الله يسهل لها شي دويرة. امين. وهذه الرمى صفتها لكم قالت لكم الله يرزقها شي زمان ديال الحلال. امين. وهذا عطاها لكم قال لك الله يسهل لها شي عمرة. آمين. وعمر الرمى. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا شيخ. والرمال سالكم سليم. والتسليم. واحد السيد سيبت لكم هاد الزيارة قال لكم راه ماشي زمان ديال الحلال، الله يسهل عليه. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليه يدير زمان ديال الحلال ديالو. الله يعطيه رضا والدي. الله يعاون الرمى. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولات هذه الله يقضي غرضها. آمين. الله يصلح امورها. آمين. الله يعاونها. آمين. الله يسهل عليها. آمين. والوضع عند الله الله يقضيه لها. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا عبد الحي ولد معلم البشير. عبد الحي ولد معلم البشير كل شيء كيعرفوه، كيخدم مع الناس في الرماء. والمعلم البشير راه مات، الله يرحمه، الله يجدد عليه الرحمات يا رب، تجدد عليه الرحمات. هما الخوت الله يهديهم الله يداويهم الخير. والله تبارك وتعالى الله ييسر لك الامور ديالك سي عبد الحي، الله ييسر لك الامور ديالك. الامانة ديالك راه وصلت. الله يسهل عليك انت. الله يجيب لك شي زمان ديال الحلال. سبحان ربك رب العزة عما امين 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 امين. على المصلين. ثلاثة المرات هذا السي عبد الحي. ولد هذه الرمى هذا ديال العبد السويدي الله يسهل عليها الرمى. امين. الله يعطيه رضا والدي. امين. الله يعاونه. امين. الله يخليه لي. امين. وهذه واحد بنيه الله يهديها، ما تقرا، الله يهديها تقرا. امين. يا رب يهديها تقرا. امين. وهذه ولا الله يعفو عليه. امين. يسهل عليه. امين. الله يخليه ليه. امين. وهذه مولدها الله يسهل عليها. امين. يعاونها. امين. عند ربي الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واللي جانا يجي الخير. مرحبا ناس. ومرحبا بالجميع. مرحبا. الناس صغير وكبير. مرحبا مرحبا. الله مرحبا. مرحبا بسفيان. ومرحبا مرحبا مرحبا بالجميع. مرحبا بكم بالقرعة ديال التلفزيون والماكينه ديال الصابون، ثمن ديال التذكيره 20 درهم. مرحبا مرحبا. والله يزوهركم. هي فايده، كلشي فايده. الله ينورك. امين. اللي راك حاضر مرحبا. مرحبا سي رشيد، تحية الناس بوشبه. الله لا يقضي عليهم. وهذه اهدافها مولاتها على وليداتها، الله يعفو عليهم. امين. يهديهم ليها. امين. اللي بغات عند الله الله يخديه ليها. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولات هاد الصدقة راه قالت لك بغات شي دويره، الله يسهل عليها. تقول الله تبارك وتعالى الله يسر لها الامور ديالها. تقول الله تبارك وتعالى قال لي نوظف هاد الصدقة، الله يقضي الغرض ديالها. الوالدين الا باقيين في الحياة الله يمتعها برضاهم، والا ماتوا الله يجدد عليهم الرحمات. سبحان ربك رب العزة. اللي تحت بينا الاخوان بارطاجي ال live، الله ينوركم. اللي تحت بينا بارطاجي ال live. والحمد لله رب العالمين. الدلالة ان شاء الله غادي تكون مشيشنا. الحاج محمد بوبزة. الحاج محمد بوبزة مرحبا. وكذلك الحاج عيسى. مرحبا الحاج. ودعوا معاه الله يشافيه. والله يشافيه. ربي لا ما تهزين بهم، راه ديما مساندنا. الله يرحم لكم الوالدين، لا هو ولا ولادو ديما مساندينا. ربي لا ما تهزين لكم كامل، هزين لكم عاودوا هزوا لكم. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ونرسلكم السلام. هذا عطاها عمر على امه، الله يرحمها ويوسع عليها. امين. دارت القربة ديالها. امين. والله يعاون، الله يسهل عليه. امين. هو عند الله، الله يخليه ليه. امين. وهذه عطاها ابراهيم تاعنا على واحد البنية بنته راه كتقرا وراه مزيان شي حاجة، الله يجعل سيدي ربي يسخر لها الاوامر ديالها. امين. الله يرفع القربة ديال والديها. امين. الله يعاونها. امين. الله يهديها الراس ديالها يكون فيه داكشي ديال القراية مزيان. امين. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مرحبا. اللي عنده شي نعالة الله يرحم لكم الوالدين يديرها حداها، البلاستيك راه كلشي موفرين والجمعية الله يرحم لكم الوالدين. بوغاري مرحبا. وسطتنا الرماة، وسطتنا الرماة. ربي لما تهز يديكم الفوق كاملين. واحد السيدة راه قالت لك الوليدات ديالها الله يسهل عليهم. طب الله تبارك وتعالى قال لي نوظف هاد الصدقة، الله يقضي الغرض ديالها. يا ربي قولوا امين. امين. عاودوا امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واكبر الله يعفو عليها. على الله يعفو عليها. امين. ضررها. امين. يعاونها. امين. والوليدات الله يعاونهم. امين. والله يسهل عليه. امين. للي عند الله الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه عندها علي البعيوي قال لكم الرماح والدينا ووالديكم الله يرحمهم. امين. ودوك الناس اللي كانوا هنا الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. والوليدات ديالو الله يهديهم. امين. الله يعاونوا. امين. الله يسهل عليه. امين. الله يغلبوا على 5 صلوات. امين. واللي نوى في هذه الزيارة الله يخديه له. امين. سبحان ربك رب العزة عما مرحبا الاخوان، مرحبا بكم. اليوم راه غادي تكون ان شاء الله الدلالة مشنشنه، كاينين ضيوف. والله تبارك وتعالى قال لي نوفى الصدقة الله يخلي الغرض ديالها. عطيونا ال partage، ال partage الله ينوركم. الله يجدد عليهم الرحمات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير. مرحبا، اللي جانا يجي الخير. نعم. واحد الدعاء للوالد الزوين الزوين الله يعمر هذا دوزنا معاه، الله يجدد عليه الرحمات. امين. الله تبارك وتعالى. العزري اللي عطاه هذه الصدقة، الله يسر ليه الامور ديالو، الله يحفظه من اللي هي شيمه، الله يتاوي الخوت، تقول الله تبارك وتعالى الزوين الله ينور القبر ديالو، الله يجعله مع النبيين والصديقين والشهداء يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا الرماة على ابن عبد الله يرحمه ويسعده. مرحبا. الله يسهل عليه، الله يعاون الرماة. امين. الله يخليه ليه. امين. وهذه عطاها هذا السيد على الوالدين ومن الله يرحمهم ويوسع عليهم. آمين. الله يعاونهم. الله يسهل عليهم. آمين. ولو عند الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. انتم الاخوان تبارك الله ما كايناش 10 ديال الدقائق. سي رشيد الصدقة ديالتك هذيك على الوالدين. انتم تبارك الوالدين الله الى ميتين الله يرحمهم، ولا باقيين في الحياة الله يمتع ترضاهم، وليدات الله يهديهم، مسيلات كاع ديالك اللي نويت هذه الصدقة بالقلب ديالك، الله يسر لك الامور ديالك. الله ينورك، الله يكبر بك. سلام على المرسلين والحمد لله. الاخوان الله ينوركم. ومرحبا ومرحبا بالجميع، مرحبا صغير وكبير. تحياتي. ومرحبا والست قيله. ومرحبا عبد الحكيم الهبزه. مرحبا مرحبا اللي جانا يجي الخير ونقدم ونقدم. نعم. لا مازال كثير. مرحبا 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 ومرحبا بكم ومرحبا بالجميع. مرحبا مرحبا مرحبا. دور هاني جاي وهي. ومرحبا. دور هاني. انتم باش نشدوا من عندكم شوية تسليم الاحمر والتسليم والتسليم. الله يرحم فيكم. مرحبا مرحبا بالاخوة اللي مرحبا بكم. هذا الدور هذا راه انت والنية ديال اللي جاب الحلاب يدي الحليب واللي جاب الحواشه يدي الجمر. هذه راه بعدا خصو يعرفها بنادم. ولا اله الا الله ولا اله ولا اله ومرحبا ومرحبا بالجميع. مرحبا. نسالكم تسليم تسليم. ولات هاد الزيارة قلت لكم مرة راه واحد اللي عندها مسكينه شحال هكا وهي محنة معاها. امين. مريضه ليها. امين. الله يجعل سيدي ربي شفيع. امين. الله يرزقها الرضا والرضا. الناس تبارك الله عليك كتجي وحسينه تحياتي. عندها واحد البنية كتقرا الله ينجحها ليها. امين. الله يجعل سيدي ربي يكون عندها البكه ديال القراية. امين. الله ينجحها ويعاود ينجحها يا رب. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه الله يقضي غرضها. امين. الله يصلح امورها. امين. الله يسهل عليها. امين. الله يعاونها الرمى. امين. ولاد هذه تكون هذه الزيارة على بنتها. الله يسهل عليها. امين. الله يقضي لها غرضها. امين امين. عطاتكم هذه على عجوزتها. امين. الله يعفو عليها. امين. الله يشافيها الرمى. امين. عطاتكم هذه. امين. على بنتها. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليها. امين. واللي بغات عند الله الله يقضيه ليها. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه واحد الصدقة راه عطاها واحد السيد على ولده رئيس ديال البارك الله يسهل عليه، الله يسر ليه الامور ديالو. والله تبارك وتعالى له فهاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالو والله يبلغ المقصود. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله العالمين. حسام. مرحبا. حسام. وحسام. 16. تكلم. سمينا نحن خدامين جالسين عزيزي. بارك الله على الرئيس. محمد ولدي. صيفط لكم هاد الزيارة على هاد الدراري ولادو. امين. الله يشافي ضررهم. ربي لما تهزوا لكم الرمى، هزوا لكم الرمى. راه هذا راه كيقرا، الله ينجحو. امين. وهذه ان شاء الله حتى هي تدخل المدرسة. الله يهديهم ليه. امين. الله يهديهم، الله يهدي ليه الزوجة ديالو. امين. الله يعاونو. امين. الله يسهل عليه. امين. من هو عند الله، الله يخليه ليه. امين. وهذه راه صفتها لكم، قال لكم الوالدة الله يرحمها حنة. امين. والوالدين ديالهم الله يرزق الرضا ديالهم. امين. الله يعاونهم. امين. الله يسهل عليهم. امين. واللي هو عند الله، الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير المقدم. هذا الله يقضي غرضه. امين. الله يصلح اموره. امين. الله يسهل عليه. امين. اللي هو عند الله، الله يخليه ليه. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير مقدم. والرمال سالكم سليم. وتسلم. هذا البشير الحي صفت لكم 10,000 ريال. دير له واحد الدعاء، الله يرحمه. امين. والله يرحمها. امين. هو الله يسهل عليه. امين. الله يهدي ليه الوليدات ديالو. امين. الله يسخر ليه الخدمة ديالو. امين. واللي هو عند الله، الله يقضي له. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير. مرحبا بالجميع، صغير وكبير. مرحبا. مرحبا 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 مرحبا. مرحبا مرحبا. والله سالكم سليم. الحاج عبد الرحيم الهبزه تحت. الله يجعل سيدنا يسهل عليك. امين. وليدات. امين. الله يجعل سيدنا يسهل عليك. امين. وولاد هذه الله يقضي غرضها. امين. الله يهدي لها وليداتها. امين. الله يعاونها. امين. الله يسهل عليها. امين. الوقت عند الله، الله يخليه لها. امين. صوت ولا تقول. زين زين. ياسين ياسين. اجي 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 اجي. ما تخاف والو، ما تخاف والو ولدي، ما تخاف والو. صافي، خلي خلي خلي. صافي صافي يا ولدي، ما تخاف والو الزوين. شوف مع الدراري ولاد عبد العزيز وبعلي، الله ينجحهم. امين. هذا الله ينجحه. امين. هذا الله يهديه. امين. وعبد العزيز الله يسهل عليه. امين. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يعاونه. امين. الله يسخليه البيع والشراء ديالو. امين. اللي هو عند الله، الله يقضيه له. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جانا يجي الخير. هذا العربي وبحرمه. مرحبا. الوالدين الله يرحمهم. امين. الوليدات الله يعاونهم. امين. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يداوي خوتهم. امين. الله يلم شملهم. امين. اللي هو عند الله، الله يقضيه له. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق على الوالدة ديالنا الله يشافيها. الوالدة ديالنا الله يشافيها. هو اللي يعاونه. باقي في الحياة الله يمتعك فرضها، وإلى مات الله يجدد عليه الرحمات. يا ربي. طب الله تبارك وتعالى اللي وقف الصدقة الله يقدر الغرض ديالو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يسر الله سيرا المقدم. مرحبا مرحبا. اللي جانا يجي الخير. مرحبا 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 الاخوان، مرحبا بكم. واحد الصدقة على الوالد ديالو الى باقي في الحياة. للتذكير نحن في اليوم والى مات الله يجدد عليه الرحمة. الوالدة الله يجيب لها الشفاء الله سبحانه وتعالى. الله يجازيها. جماعة المهادي الصدقة الله يقدر الغرض. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. اعضاء الجمعية يرحبون بالجميع. والحمد لله يا رب العالمين. سلكم سلام وتسليمانكم. هذه عيسى على الحاج محمد الهرزه. والله يشافيه. الله يشافي دار الرمه. والله يشافيه. امين. الله يسهل عليه. امين. يا ربي تسهل عليه. امين. وهذه اهداها على الوالدة الله يرحمها. امين. وهو الله يعاونه الله يسهل عليه. امين. وهذه على الوليدات الله يهديهم ليه. امين. الله يخليه البيع والشراء ديالو. امين. الله يخليه ال matériel ديالو. امين. واللي هو عند الله، الله يقضيه له. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاك الصدقة الله يقضي غرضه. هي ديالو اللي نوى في هذه الصدقة. نطلب الله تبارك وتعالى الله يكمل لك. امين. الله يسهل عليك. امين. الله يخلي الحالة مستورة. امين. الله يسر لك الامور ديالك. امين امين. الوليدات ديالك. امين امين. الله يهديهم لك. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير. مرحبا مرحبا. اش كاين والمقدم هذاك اللي جالس مسلمين. سلام ومرحبا. أنا جاي عندك أودي السي البوغاري. مرحبا، أنا معاك البوغاري، أنا معاك. والتسليم. هذا الرماء الشركة ديالو في الخدام، الله يسخرها. امين. الله يجعل سيدي ربي يسخرها. امين. يا ربي يا الله تبارك وتعالى الحاجة اللي نولوها سخر لهم. امين. وهذه هداها على الوليدات الله يهديهم. امين. وهذه هداها على الجدود اللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. وهذه عليه هو الله يسهل عليه. امين. الله يعاونه. امين. ومن هو عند الله في هذه الصدقة الله يخديها ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. اللي جانا يجي الخير. مرحبا. السي البوغاري انا معاك، راه ما تقول نسيت. هذا الرما واحد الدري صاحب هذا السيد قال لكم الدعوة ليه مع امه راه مريضه شوية الله يشفيها. امين. الله يجعل مولانا تبارك وتعالى يشفيها. امين. احنا راك عاد كندعو والكمال على الله، راه الله اللي شافي والله اللي يعفو. امين. والله اللي يهدي. امين. والله اللي كيقلع. امين. والسلام على الخوف والدعاء والنية. امين. وإن يكن النية لا ما كاين النية ما كاين والو. امين. يعفو لي على الوالدة ديالو. امين. ويعاونو. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سي البوغاري حاج ابراهيم. امين امين يا ابني. المال سالكم سليم. هذا فريد. هذه الوالدين، هذه الوالدين، هذا ابراهيم. هذا الرما فريد اي طالب. امين. بن حمد دعوا معاه الرما. امين. قال لكم الوالدة الله يرحمها. امين. الله يرزق رضا والديه. امين. الله يهدي ليه الوليدات. امين. الله يفكهم سم الحديد. امين. الله يعاونه. امين. وعند الله الله يخديه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه مبارك البوغاري. الله يسر لي الامور ديالو. قال لي نوفات الصدقة السي البوغاري، الله يسر لك الامور ديالك. يا اخوك مبارك الله يسر لي الامور ديالهم. طلبوا الله تبارك وتعالى الله يرحمه. الى مات الله يرحمه، الله يجدد عليه الرحمات. الى مات الله يجدد عليه الرحمات، والى باقي في الحياة الله يسهل عليه. الله يرحمه. الله يرحمه، الله يجدد عليه الرحمات، الله يجعله مع النبيين والصديقين والشهداء يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه البوغاري على الوالدين. الوالدين إلى ماتوا الله يجدد عليهم الرحمات، وإلى حيين الله يمتعك في رضاهم. طلب الله تبارك وتعالى الله يسر الامور ديالك، الله يحفظك من اللي هي شينا. كاع النية ديالتك في هذه الصدقة الله يقضي غرضك. امين. والنهار الخايب يلقاك غايب. اللهم امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يسر الامور. صدقه. والرمال سالكم سليم. دعوا معاه البوغاري مسكين محمد راه مريض شوية داروا دروه الكتاف. والله يشافيه. الله يشافي دار الرمل. والله يشافيه. عليه. امين. الله يجعل سيدي ربي تعفو عليه. امين. الله يهدي على 5 صلوات. امين. الله يجعل سيدي ربي يهدي ليه الوليدات. امين. وهذه اللي عطاها على المراة الله يعفو عليها. امين. وهذه اللي عطاها على الجمعية ديال الدوار الله يسخر لها المسائل ديالها. امين. وهذه عطاها على الجماعة ديال الدوار الله يداوي خوتهم. امين. الله يجعل سيدي ربي تحلهم بعضهم بعض يا ربي. امين. وهذه على زين هذه الدعوة صدقه الله يقبل العمل ديالك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بواحد الصدقة. تبارك الله تبارك الله. الاخوان بالنسبة للسوادق راه كي تموا يشدوا في السوادق حتى يعادوا ما يحبسوا السوادق، يعني تبارك الله اللهم بارك. الله يبلغ المقصود. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام. بحال البارح راه حبسوا السوادق ودازوا للدلالة. رب العالمين. انا يجي الخير ومرحبا. واللي التحق بنا الاخوان الله ينوركم. واحد عدتو كاع. واللي يجي الخير مرحبا. نعم الحمري، نعم سليم، مرحبا. واحد الصدقة على الوالدة ديالو الله يجدد عليها الرحمة. والله تبارك وتعالى الله يجعلها مع النبيين والصديقين والشهداء يا ارحم الراحمين. الله يسر لك الامور ديالك. الوليد ديالها باقي حي الله يمتعك فرضاهم. الوليدات الله يسر ليهم. الله تبارك وتعالى قال لي نويت الله يقضي الغرض ديالك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. اللي جانا يجي الخير مرحبا مرحبا ورما مرحبا. سالكم السليم سليم. هذه عطاها ابو جمعه على عم محمد الله يرحمه. امين. الله يرحمه ويوسع عليه. امين. وهذه عطاها على الوليدات. امين. الله ينجحهم ليه. امين. الله يهديهم ليه. امين. وهو الله يسهل عليه. امين. الله يفكهم سم الحديد. امين. واللي نوى عند الله في هذه الزيارة الله يقضيها ليه. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه مولا هذه رشيد كثير. الوالد الله يعفو عليه. امين. وهو الله يسهل عليه. امين. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يسخر ليه الخدمة ديالو. امين. اللي نوى عند الله الله يخديه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير السي بومهدي. نعم المخل. أرى لي واحد الميزان، أرى واحد الميزان، أرى واحد الميزان يكون. حنا موجودين الحاج. يكون الدق. مرحبا. أرى لينا واحد الميزان يتوقد بنادم واحد. وتوقد من العاسية. وتوقد يا من العاسية تقعد وشوف اش كاين. يلا أرى ليا. اي الله. والشاكي باكي ويا ربي لاقي. هو يلا دانا هو تربية. واسكن ولد الفاميلا ولد الرضا، ولد الفاميلا ولد الرضا، ويا الحاجة ولد الرضا، ويا الحاجة ولد الرضا، ويا جمعية أولاد الرضا، ويا جمعية أولاد الرضا، يا سيدي بعدا ولد الرضا، يا ولد الرضا ولد الرضا، يا سيدي بعدا ولد الرضا، يا ولد الرضا ولد الرضا، يا سيدي بعدا ولد الرضا، يا سيدي. نسالكم التسليم. مرحبا. هاد الناس راه الله يجازيكم على خير، نشطوا مرحبا الحاج. ونشطوا البلاد، الله يجازيكم على خير. امين. وحنا رحنا معاكم، حنا رحنا معاكم في جميع الميدان. الحمد لله. الله يحفظك ومرحبا الحاج. وهاد الناس اللي صيفطوا الدعاء راه بغاو غير الدعاء، راه ما فيهم لا طمع ولا كذا ولا كذا. يا ربي. هذه 100,000 تاعت ولد السي اليازي. عاود عاود كلمة. رفقون. والله يبارك. رفقون من laboratoire اللي كاين في اكادير. 100,000 ريال. الله يبارك. هو راه في تايلاند فين كاين؟ سير الله يسهل عليك. راه مشى. تحية الرفقون. مشى لتايلاند وقال لي نعتو 100,000 للرمى، راه غادي ب70 مليون. الله يخلف عليك. بارك الله. باش مبرع هو وولادو. بارك الله، الله يسهل. الله يسهل عليك. يجعل ربي تجيبو على خير. يا ربي. ويهدي والديه. اللهم امين. الله يسهل عليه. اللهم امين. الله يشافيه. اللهم امين. الله يهدي ليه الوليدات. اللهم امين. الله يجعل مولانا تبارك وتعالى فاش ما دار يدير به. يا ربي. ويا ربي كل ما جاب ليه ذاك التحليلات وذاك الشيء يجيب الله الشفاء. وراه واحد عدد ديال الناس كيتعاون معاهم. يا عمر هذا. كيدير الخير. الله يبارك. والله يهديه. يا ربي. الله يصلحه. يا ربي. الله يجعل مولانا تبارك وتعالى هذا الرماد تاعهم الله ينجحهم. امين. والله يهديهم. امين. راه عندنا شي مسائل الله يهدينا عليهم. امين. هكا عليك 100,000 تاع كل السيدات. هذا واحد السيد في العيون راه صيفط لنا 100,000 ريال. وسير الله يسر ليه الامور ديالو. اللهم الله امين. يسهل عليه. يا ربي. يا ربي تيسر ليه. اللهم امين. الله يجعل ربي ليه فاش ما دار يدير ربح. يا ربي. الله يسخر ليه التجارة ديالو. يا الله يعطيه رضات والديه. يا ربي. الله يهدي ليه الوليدات ديالو. يا ربي تيسر ليه وفراته. يا ربي يحفظهم ليه يا شينا. الله ينجينا وينجيه من شر الخلق. يا ربي تبارك وتعالى اللي بقى يدوز يرحمه الزكاة. والرماد مع السيد وقولوا الله ينجحوا. الله ينجحوا ان شاء الله. امين. ولا اله الا الله ولا اله الا الله ولا اله الا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. هكاك الحموس. الله يسر الامور. ايوه. هكا. والرمال سلكم تسليم. وتسليم. ولات هاد الزيارة صيفطتها بنت، ولات هاد الزيارة صيفطتها على باها الله يرحمه. امين. امها الله يرحمها وهي الله يسهل عليها. امين. الله يعطيها رضا والديها. امين. الله يهدي لها البنية ديالها. امين. الله يتاويها هي وراجلها. واليوم الاخوان غادي تكون الدلالة مشنشنه. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. اللي جا يجي الخير. بارك الخير الله يرحمه. آمين. ومرته الله يعفو عليها. آمين. الله يهدي لها الوليدات. آمين. الله يعاونها. آمين. الله يسهل عليها. آمين. لنوات عند الله، الله يقضي لها. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. ان شاء الله. ولاد الصدقة الوليدات عنده الله يهديهم ليه. امين. الوالدين الله يجدد عليهم الرحمة. وهذه الفرقة هذه الله ينورها، راه منورانا الله ينورها. اللي تمنيتو في الخاطر ديالكم اللي يقضي الغرض ديالكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون ولا عجبنا. وعلى المرسلين ولا الحمد عجبنا لك لله يا رب سيدي. العالمين. راه كيصاوب راحة الفيزا الله يسهل عليه. امين. الله يجعل سيدي ربي تقدر الفيزا ديالو. الله يجعل سيدي ربي راه الا تقدر ان شاء الله. وكاين الرمال العام الجاي بعتينا 10,000 ومولات هذه قالت لكم الرمال راه واحد وليد مريض ليها. الله يشافيه. قال يلعب الله. الله يشافيه. الله يشافيه. الله يشافيه. يعفو عليها الرمى. الله يشافيه. الله يعاونهم، الله يسهل عليهم الرمى. والرمى نسألكم التسليم. والتسليم. هذا واحد السيد راه صاحبنا في المرسى، ها هو صيفط لكم 20,000، الله يسهل عليه. اللهم امين. 40,000 هذه، حسب هذه 40,000. وإلى بال. واحد السيد سميتو الطويل راه كيبيع ويشري مع الدراري في المرسى، راه صيفط لكم 40,000. الله يسهل عليه، لا يعاونو، لا ييسر ليه، يا ربي فرج ما دار يدو يربح ان شاء الله. اللي تكلم فيها يربح فيها ان شاء الله. الباب اللي دقرو ديال الخير يتحل ليه، واللي نوى عند الله الله يقضيه ليه، واللي استر ما فات يستر ما بقى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا واحد السيد تا هو صيفط لكم 20,000 ريال، الله يبرعو، الله يسهل عليه، الله يعاونو، الله ييسر ليه، اللي نوى عند الله الله يقضيه ليه، يا ربي يستر الدنيا ويستر الاخرة، يستر ما فات يستر ما بقى. عنده الوليدات الله يهديهم ليه، الله يسخر ليه الخدمة ديالو، يا ربي تبارك وتعالى فاش ما دار يدير الدعاء الرمى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى. تحية للحاج محمد الهبزة، تحية ليه. وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورمى لسانكم تسليم سيدنا هذا ولد الحاج عبد الرحيم، الله ينجحه في القراية الرمى، امين. الله يعطيه رضا والديه، امين. الله يعاونه، امين. الله يسهل عليه، امين. الله يسهل عليه، امين. الله يجعلهم فاش ما دار يديهم يجي الخير والبركة، امين. يا ربي نطلب الله تبارك وتعالى فاش ما دار يديهم يجي الخير والبركة، امين. منشطينا ومنشطين الدوار، الله كيجوا من شوف منين كيجوا عندنا الدوار وينشطونا، الله يجعل سيدي اللي نواو عند الله الله يخليهم، امين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رجعنا يجي الخير. مرحبا مرحبا. رجعنا يجي الخير. تكلم. امين. ورمى تسليم وتسليم. وعلى ربي لما سكتوا تسمعوا، عشتوا بتسمعوا. هذا شوي سكوت، الله يرحم لكم الوالدين. واحد شوي سكوت. علينا سير. هذا الرماء ذاك الدري اللي سرق ديك الصنداله من هنا راه داها، فهمتوني؟ اسكت، راه داها للدار وخصموا باه، ياك سمعتوا؟ خصموا باه وراه رد الصنداله وقال لكم مرة باه راسي وديكم الزيارة، وقال لكم مرة بالرماء ديك الدعوة اللي دعيتوا عليه الى ما لغوها الله يرحم الوالدين. والمسامحه. لا هي رجعت. والمسامحه، كل المسامحة. والمسامحه. عاودوا كل المسامحة. مسامح الصنداله اذا كيسمع علينا مول الصنداله يجي يدي صندالته، ها هي هنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. لجانا يجي الخير، الله يسر الأمور. مرحبا. يلا المقدم. يلا. وين الكاميرا؟ ونعم. ها هو ها هو. السي رشيد. اجي هنا. السي رشيد. شوف. هاد الزيارة الرما راسي فضل عليكم. واحد السيد كيقول لي رفار في العيون كيبيع ويشري. الله يسر ليه الامور ديالو. الله يسر ليه الامور ديالو. امين. الله يسهل عليه. امين. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يهدي ليه الوليدات ديالو. امين. الله يسخر ليه البيع والشراء ديالو. امين. واللي نوى عند الله الرب هاد الزيارة الله يقضيها ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جانا يجي الخير. مرحبا. نسالكم السلام والتسليم. سي رشيد سبق معايا الله يخليك. هادي راه كنتفرجين وراه كندعو عليهم. هذا الرماء واحد السيد اسمه خالد أكنو صيفط لكم 40,000 دعوا معاه الرماء قال لكم الله يسهل عليه. امين. اللي نوى عند الله الله يخليه ليه. آمين. الوالدين اللي عنده الله يعطيه رضاهم. آمين. وإلا ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم. آمين. والوليدات ديالو الله يهديهم ليه. آمين. والله يسخر ليه البيع والشراء ديالو. آمين. والله يسخر ليه المسائل ديالو. آمين. واللي نوى بهاد الزيارة يقضيها ليه الله ان شاء الله. آمين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير سير. بسم الله. اللي جانا يجي الخير. مرحبا. اللي جانا يجي الخير. مرحبا. اللي جانا يجي الخير. مرحبا. ومرحبا بالجميع وصغير وكبير. مرحبا. الزيد. والرماء وعبد الرحيم ولد الحمري ولد السعيد الحمري. امين. الله يسمعني يجي عندي. امين. الله يرحم الوالدين. عبد الرحيم ولد سعيد الحمري. ارى قل لي يجي عندي لك عليه. وسير بينا الله يجازيك بخير. سير بينا. سير. سير انا مقدم سير. يسر يسر انا مقدم. والرماء رسالكم التسليم. وتسليم. هاد الزيارة صيفطها لكم السعيد ولد الحمري. صوتوا لي هاد الدري الرماء الله ينجحهم في القراية. امين. الله يعاونوا. امين. الله يسهل عليه. امين. باه وامه الله يعفو عليهم. امين. الله يرزق الرضا ديالهم. امين. قال لكم الرماء عائلة ديالي تبعينا كاملة اللي مات الله يرحمه واللي بقى الله يدي فيه البركة. امين. هو الله يفكم سم الحديد. امين. واللي نوى عند الله الله يخليه ليه. امين. صفت لكم 20,000. سبحان ربك رب العزة وتبارك الله الاخوان وقولوا تبارك الله. على المرسلين والحمد لله. السوادق ما غاديش يخلوهم يوصلوا الدلالة. ولات هاد الزيارة الرماء راه كاينه في فرنسا. صيفطت لكم هاد الزيارة الله يعاونها الرماء. تحية للجاليه. امين. الى عندها الوليدات الله يهديهم ليها. ولا ما عندها الله يرزقهم ليها. امين. الله يعطيها رضا والديها. واللي نوات عند الله الله يقضيه ليها. امين. مولات الصدقة الله يقضي الغرض. الوليدات ديالو الله يصلحهم تبارك وتعالى. الله يقضي الغرض ديالو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والرمال سالكم التسليم. وتسليم. هذا واحد السيد راه صيفط لكم هنا 1,000,000. اللهم بارك. ولا اله الا الله ولا اله الا الله. وراه مازال ما شفتوا والو وتشوفوا شي عجب اخر مازال ان شاء الله. ان شاء الله. اللي ما عمركم سمعتوه. وان شاء الله. راه هاد السيد كان باه في العسكر وشد la retraite وصاحب الدراري ولادي ومشينا عنده انا وعبد الرحيم اليوم وجبد لنا 1,000,000. قال لكم ديروا معايا الدعاء. والرمال سالكم التسليم. تسليم. الله يرحم لكم الوالدين، حضروا النية ديالكم وادعوا معاه. يا ربي. الله ييسر ليه. يا ربي. الله يسخر ليه التجارة ديالو. الله يحفظهم اللي هي شينا. الله يهدي ليه الوليدات. الله يهدي ليه الزوجة ديالو. الله يتاويهم. الله ييسر ليهم. يستر ما فات يستر ما بقى. الله يخرج سربي وسربي يسلع على خير. الوالد ديالو الله يشافيه. عيان شوية الله يعاونو. الله الا قال لي مسكين راه نجيبو هاد الايام تتقعد معاه انه هو كان معنا في الصحراء. قال لي راه بغيت تجي عنده ويجيبوه هنا وما خصش تجي لي عنده يشوف. والله ربي تشافيه. امين. وهاد الناس راه كلهم. كيعرفونا وكيعرفوا ولادنا ودايرين بحسابنا. راه الحمد لله، راه السمعة اللي مخليين الحمد لله. راه كاين شي بشر انا ما عرفها كاع الله، وقلت لي هذا يقول لك وايلي، واني الحمد لله خلينا السمعة. بارك الحمد لله. الا خير كنا خير. الصباح راه صفات الخاطر. الحمد لله. راه خلينا التريكه الصالحة. الحمد لله. كترد علينا الرحمة يا ربي. وكدير العمل مع كل واحد. اللهم بلا بارك. خوف لا طمع الحمد لله. لا كبر الحمد لله. لا والو، وراه الله ميسر داك الشيء. اللهم بارك. وراه بديناه بالحلال، ما بديناش بتحرميات، والله اللي شاهد علينا. الحمد لله. الله ييسر لهاد الناس اللي كيصيفطوا هاد الهدية. امين امين. وراه كيحترموا ولادنا. امين امين. الله يجازيهم على خير. امين امين. الله يجعل ربي تيسر لهم. آمين. والله يهديهم. امين. ولا اله الا الله عليها. ولا اله الا الله عليها، ولا اله الا الله عليها. عبد الرحيم اللي تسبب حتى هو في هذا الشيء. وعبد الرحيم راه هو ولا عيسى كلهم جابوا لنا الخيرات مع عند الناس. آمين. كيطلبوا عند الناس وقفوا عليهم. هاي كان عارف. الحمد لله. ماشي زعما يقول لي راه حنا دايرين الرمى وراه حنا هذا، يقول لي هاكا سيدي جيل هاد دير زيد، وراه ما تسمعوا شي حاجة كثار من هذا الشيء. وتشوفوها هنا دروك ان شاء الله. ان شاء الله. والدعاء. ربك رب العزة عما يصفون. وسمعتوا واش قلت لكم الاخوان، انا راه من البداية فهمت بان هاد الليلة غادي تكون من ليالي الاندلس. صوتوا لي هذا دم ولد عبد العزيز دقيله، الله يهديها الرمى. امين. الله يهديها الرمى. امين. الله يعاونو. امين. الله يسهل عليه. آمين. الله يهديه رضا والديه. آمين. الله يهديه هذه السنة والديه. آمين. السنة الاولى والسنة كل شيء. آمين. ديري صوتو حتى هو. آمين. يكبروا في حضانة والديه. آمين. الله يهديه. آمين. عبد العزيز الله يسهل عليه. آمين. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليه. آمين. وعبد الله يخليه ليه. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واللي شنا يجي الخير. امين. مرحبا بالجميع، مرحبا مرحبا. وراه كنذكركم بالقرعة ديال الماكينة ديال الصابون والتلفزيون، الثمن ديال التذكرة 20 درهم. ومرحبا وحط للجميع. ادرك ودي 20 درهم. واللجنة اللي كتقطع، اللجنة اللي كتقطع ما تلم. وانظر على الناس اللجنة. والرمول سلام وتسليم. وتسليم. هاد الزيارة عطاها لكم حسين بن حميد الرمى، الله يسهل عليه. امين. الله يشافي ضرره. امين. الله يعفو عليه. امين. من وعد الله، الله يخدي عليه. امين. الوليدات الله يهديهم. امين. الله يغلبوا على 5 صلوات. امين. اعطيه رضا الوالدين. امين. الله يعاونوا. امين. من وفاة الزيارة الله يقضي عليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يسر الامور. الناس تحمر. امين. واللي وعد الله، الله يخدي عليه. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا مرة بريدة شوية الله يعفو عليها، بريدها الله يسهل عليها شيخ. امين. امين. الله يعاونها. امين. ونبات عند الله، الله يخدي عليها. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. ونبات عند الله، الله يخدي عليها. امين. مرحبا بكم الاخوان. للتذكير نحن في اليوم الرابع من موسم الرماء بدوار بوتيلي، جامعة المهادي، سبت القردان، اقليم تارودانت. بوجمعة بوجمعة كثير، وفاطمة الحسين ومحمد سليمان، الله يسر لهم الامور ديالهم. طلبوا الله تبارك وتعالى كاع ليهم. الله يرحمهم، الله يشدد عليهم الرحمات. الله يسهل الله تبارك وتعالى الله يشدد عليهم الرحمات. قربة والدي. امين. الله يعاونك. امين. وعند الله، الله يخدي عليه. امين. ولد هذه راه وليده شفية، الله يشفي ضررها. امين. الله يعفو عليها. امين. الله يعاونها. امين. الله يهدي لها الوليدات. امين. ونبات عند الله، الله يخدي عليها. امين. دعاء. مول هاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالو. هاد الناس هادو تاعهم ايوا جابوا لنا هاد الصدقة، الله يقضي الغرض ديالهم. جابوا فيها الله يقضي الغرض ديالهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام امنا والحمد لله رب العالمين. ولات هاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالها، اللي نوات هاد الغرض الله يقضيه ليه. والله تبارك وتعالى الامور ديالها. يا ربي صالح بن حماد الله يعفو عليه. امين. الله يعفو عليه. امين. الله يشافي ضراره. امين. الله يعاونه. امين. الدري الله يهديه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا عطاها الوليدات، وهذيك عمته في الطباع يا الفضيل الله يرحمها ويوسع عليها. الوليدات الله يهديهم ليه، الله يعاون الرمل، الله يسهل عليه. بسم الله. هاد الصدقة الوالدين الله يرحمهم، الله يجدد عليهم الرحمات، والوليدات الله يهديهم ويطلبوا الله تبارك وتعالى. الله يعاونهم، الله يسهل عليهم الرمل. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واش معانا ولا مع غانا؟ ما كتبان ليا مع بوركينا فاسو. وسير بعد برا الرماء، الله ينور ليه العقل ديالو. امين. الله يهديه. امين. الله يسهل عليه. امين. الله ينجحه. امين. الله يكبر وحدان والديه. امين. الله يعاونه. امين. الله يسهل عليه الرماء. امين. هو عند الله، الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لا اله الا الله، الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. الله يخلف عليهم، الله يعاونهم الرماء، الله يسهل عليهم. امين. تحية للاخوان ومرحبا بكم. كاينه واحد الهدية، شكون اللي جايبها مازال ما عرفنا شكون. عاب شوي، عاب شوي. سيدي محمد. مرحبا. الرئيس. مرحبا. الرئيس أندرا. ويرسلكم التسليم. والتسليم. هذه هي الماء راه ديال الزهرة تاعتنا هذيك الكحاش. مرحبا. لا جبت لكم هذه هدية وجبت لكم الرماء. عيط لي نخلص هذه زي قلت لك كاع ديالها. الله يجعل هذا الرماء دايما نشطة وبخير وعلى خير. امين. الوالدين ديالها الله يرحمهم. امين. الوالدين ديالها الله يرحمهم. امين. والوليدات ديالها الله يهديهم. والله يهدي لهم وليداتهم. امين. واللي نوافر الرماء في هذه الزيارة في هذه الصدقة الله يقضيه لها. اللهم امين. الله يجعل سيدي ربي تحتها. امين. الله يغلبها على الجمال في الزيارة يقضيها لها الله ان شاء الله بإذن الله. امين. ولا اله الا الله. ولا اله الا الله. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب. هذا الرماء عمر العماري الله يسهل عليها الرماء. امين. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يعاونه. امين. الله يهدي ليه. ومرحبا بكم الاخوان اللي التحق بنا يبارطاجي ال live وطاقيو الحباب والمزيد من اللايكات واللي مازال ما مشارك معنا يدينا اشتراك فضلا ليس امرا ومرحبا بكم. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام ولا هذا الرمى الله يقضي غرضه. الله يصلح اموره. الله يعاونه. آمين. الله يسهل عليه. امين. ولا هذه با الله يرحمه. آمين. والوالد الله يعفو عليها. آمين. الله يشافي ضررها. آمين. الله يرزق الرضا ديالها. امين. راسي السرحان الله يسهل عليه. آمين. الله يعاونه. آمين. وهو عند الله الله يقضي عليه. آمين. الله يهديه ويعطيه رضا والديه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدي الدري الرمى الله يشافي ضرره. آمين. الله يسهل عليه. آمين. الله ينجحه. آمين. هذه ديال الحرارة الرمى الله يعاونه. آمين. الله يسهل عليه. آمين. وهو عند الله الله يقضي عليه. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا الرماء المحفوظ بعير الله يسهل عليها الرماء. امين. الله يرحم ليه الوالدة والوالد. آمين. الله يطاوي خوتهم. آمين. الله يهدي ليه وليداته. آمين. الله يسخر ليه ال matériel ديالو. آمين. الله يسخر ليه الشغل ديالو. آمين. من وعند الله الله يخدي ليه الرماء. آمين. الله يطاوي خوتهم. آمين. الله يلمش منهم. آمين. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليهم. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على هذا الرماء راه قال لكم يخدم. الله يسهل عليه. يمشي عند الشركة ويخدم. امين. داكشي دايرين. يا الرماء نسالكم شريك. امين. بالله وبالله والرماء انتم شوفوا هاد صحاب الحلوات هاد صحاب الجمعيات الحلوات ديال الدوار راه صيفطوا لينا تبارك الله. ثلاثة بلاطوات ها هما تبارك الله. ثلاثة بلاطوات اللي صيفطوا لينا ديال الحلوى. تبارك الله. الاولين محطوطين هنا ونسيناهم. تبارك تعالوا الله. عامر ما الله يسخر لهم الحرفة ديالهم. تبارك الله. الله يعاونهم. امين. يا ربي يسخر لهم الصنعة ديالهم. امين. الوالدين ديالهم الى ماتوا الله يرحمهم. امين. ولا باقيين الله يعطيهم الرضا ديالهم. امين. وليداتهم الله يهديهم ليهم. امين. ورجالتهم الله يهديهم ليهم. امين. والله يسخر لهم الصنعة ديالهم. امين. واللي نواف هذه الزيارة الله يخديها لهم. امين. واللي نواف هذه الزيارة يخديها لهم الله ان شاء الله. امين. اركبوا عليها السؤال تقولوا ان شاء الله منها ليها. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولات هاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالها، اللي نواد هنا الله يقضي الغرض ديالها، الوالدين إلا باقيين الله يمتع فرضاهم، وإلا ماتوا الله يجدد عليهم الرحمات، كاع اللي نواد في هاد الصدقة هادي وهبتها لهاد الكون الله يسر الأمور ديالها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير ومرحبا. يلا المقدم. والرمال نسالكم التسليم. والتسليم. واش بغيتو تسلموا؟ الله يجازيك بخير. هذا عبد العزيز مرحبا. برافو عليك، عطاكم هذه الزيارة. قال لكم الحاجة مرت اسميتو مريضه شي شوية، الله يعفو عليها. امين. والحاجة مرت العبيدي الله يرحمها ويوسع عليها. والحاجة مرت اسميتو حتى هي اللي حداها تما، الله يرحمها ويوسع عليها. امين. وهو الله يسهل عليه. امين. تفكر هاد الناس ودار لهم الدعاء، الله يسهل عليه. امين. هذوك الناس الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. الله يغطس عظامهم في الجنة. امين. يا ربي ترحمهم وتوسع عليهم يا ربي. امين. وهو الله يسهل عليه. امين. الله يهدي له وليدات الرمى. امين. الله يعاون. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا الرواء حاكم الهمزة، هذا هدي على الوالد الله يعفو عليه. امين. الله يعطيه الرضا ديالو. امين. هذا هدي على الوالدة الله يرحمها ويوسع عليها. امين. الله يرزقه الرضا ديالها. امين. هذا هدي على الخوت والوليدات الله يطاوي خوتهم. امين. الله يلبس منهم. امين. الله يجعل سيدي ربي اللي هو عند الله يقضيه لهم الله. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ايام الجنايجي الخير سلمونا. يلا اللي جانا يجي الخير. سلموني. مرحبا. راه الى 320 الدعوة بنحبسها. اللي جانا يجي الخير. ديال يضرب. ومرحبا. اللي جانا يجي الخير. مرحبا بكم. مرحبا بكم. في الرماد ديال تبوتيلي عند جمع ديال تبوتيلي. مرحبا مرحبا. نعم سيدي. مرحبا. الرئيس نجاح. دعاء لهاد الدري الرماء ولد الحسين. هيا دعاء لهاد الدري ولد الحسين بن فضيل، الله يرحمها مسكين. اللهم امين. وباه الله يعفو عليه، الله يعاونه ويسهل عليه، وهو الله قربة والديه، من ما عند الله الله يقضيه له، الله يعاون الرمى، يعطي الدعاء على الوالدين الله يعطيه الرضا ديالهم. هذه يعطيها هذا على الوالد والوالدة، اللهم امين. الله يرحمهم، الله يهدي له الوليدات، الله يعاونه، الله يسهل عليه. امين امين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا الرمى ياسين العطار، قال لكم الرمى راه بغى يتزوج، الله يسهل عليه. امين. الله يعطيه شي دريكات الحلال. يا ربي يا ربي. يرزقو شي دريكه اللي بغات تعيش يا ربي يا ربي. الحلال. يا ربي. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يعاونه الله يسهل عليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا الرمى عبد الرحيم الهوسة، هذا زيارة على حناه بكة، الله يرحمها ويوسع عليها. امين. الله يغطس عظمها في الجنة. والله يشدد الرحمة. يشدد عليها الرحمة. يا ربي. يا ربي تغطس عظمها في الجنة. امين. والله يسهل عليه. امين. الله يعاونه. امين. الله يهدينا الوليدات. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا معاه بالشفاء. والدمعة مع ولدها الله يسهل عليه في خدمة. امين. الله يعاون الله يسهل عليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصدتنا الرمى، وصدتنا الرمى، ربي لما تهزوا يديكم راه واحد السيد مسكين راه تزوج وعنده المراة ديالو وراه ما عرف اش داروا ليهم في الدار وخلى الوليدات ومشات في حالاتها. قال لك ربي لما تدعوا معنا الله يرحم لكم الوالدين ترجع للدار ديالها. ترجع لعند وليداتها يا ربي، ترجع عند وليداتها يا ربي. امين. قولوا امين. يا ربي ترجع عند وليداتها تقابلهم يا ربي. امين يا ربي. عاودوها عاودوها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال لكم الرمى الحاج الهمزة هذاك اللي بغى يتزوج عندكم هو جيه تسوي واللي حدونا ولاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالو، اللي الله يقضي الغرض ديالو، البليدات الله يهديهم ليه. طب الله تبارك وتعالى الوالدين ديالو الى ماتوا الله يجدد عليهم الرحمة، والى باقيين الله يمتعوا فرضاهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واحد الصدقة الله يزين ليه الصنعة. طب الله تبارك وتعالى اللي نويت فهاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالو. طب الله تبارك وتعالى الوليدات الله يهديهم ليه، الوالدين الى باقيين الله يمتعك فرضاهم، وإلى ماتوا الله يجدد عليهم الرحمات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ورما نسالكم سيدي. وتسليم. ودخلنا عليكم بالله الا ما سكتوا وتصندوا. هذا سليمان والبن سليمان نظر ما البارح راه واحد الدري مسكين جمع فليساتو ب 400,000، ب 400,000 تشرى واحد المدن وخد عنده 3 شهور، وراه جانا البارح وداوه ليه، سرقوا ليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. راه ما عرف كيفاش داروا لهذاك اللي مقابل الموتور، اش قال، باش الله اعلم اش داروا ليه، ما عرف كيفاش داروا ليه، سخروه شي حاجة يجيبها لهم ونادوا قطعوا ال filet وهزوا الموتور وراهم بداوه. اللي جاب الحما واللي جاب الحوت يدي شي مرة. بالله هاد الناس الرمى الا هما سمعونا واستعملوا هذا الموتور وردوه. قدم. راه ما زدناهم الا الخير. امين. وراه الناس ديك راهو وراه بغا يدلحوا عليهم وغادي يتجبدوا. الا هاد الناس ردوا هذا الموتور راه ما زدناهم الا الخير. راه معروفين معروفين، وراه اليوم واحد اش قال لي على الاثنين وفوق الاسماء، راه كلشي بغا يمشيو ليهم. ايوا. هادشي. واللي يسمع هاد الشيء يوصلوا. نهار الاثنين. يوصلوا. وهما طرف العشيه، حنا العشية كاملة حنا في البركان ان شاء الله. الاسماء راه كاينين، الموتور الى الى رجع. رجع يجيبوا لي انا، والله ما نسميها شي واحد. ستر الله. الله سيدي. الموتور الى رجع يجيبوا النجاح راه مستور. ومن ندور معاه والله. ويدور معاه مازال. والله طلعت 30,000 ولا 40,000. يلا. والله لا شا والله لا عرفوا شي واحد، والله طلعت 30,000 ولا 40,000. يجيب وسافروا. الموتور مولاه مسكين. الحاضر يبلغ الغايب، ونهار الاثنين الا ما جاك الموتور راه غادي نمشيو la brigade. الدجاج. وبواحد بواحد اللي من الدوار ولا اللي من دوار اخر، كل من كان في ذاك ال local البارح راه معروف. يجيكم بخير، الحاضر يبلغ الغايب، والموتور السيد راه محروق عليه، وحنايا ما يتسالني انا عاد نشد مع عند الموتور. والله تنعطي 30,000 ولا 40,000، راه شي مش بيبيعوا الا ب 10 10 المتر ب 3000 درهم، اقسم لك بالله تنجيبوا من جداد يا بني نمشيو عند هذيك كيسالوا داكشي. الله يجازيكم بخير، راه دوك الاسماء راه كاينين عند الدراري كاملين وعند اللجنة هكا هادي، وبين الله تعالى الى غدر هذا القوم وغدر هذاك السيد لما نضموا وشوفوا، والله ما يتزقل. نطلبوا الله تعالى تآتي في صحته يبقى معذب حياته كاملة. ونجح ونجح. انا ما ونجح. بغيتش، انا ما بغيتش يتشتت، بغيتو تعذب الحياة ديالو كاملة، ما الا تشتت ولا مات ولا غادي نجح، غادي نعطوه الاجل ان شاء الله. الاثنين. الاجل ديالو الاثنين ان شاء الله. الا هو رد هذا الموتور الاثنين راه هو مستور، ما رد هذا الموتور الاثنين راه ان شاء الله غادي يولي لهذاك الموتور شع يدنبوا على راسه، ما غاديش ندعو عليه دوك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا موسى تا يتعيش واحد بنيه قال لكم الرما راه كان يديها الناقل ويجيبها وكتقرا ولا شي تمشي شويه. الله يجعل سيدي ربي تعفو عليها. آمين. الله يشافي ضررها. آمين. يا ربي تنبهها لقريتها، الله يعفو عليها. آمين. الله يسهل عليها. آمين. يا آمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. واحد الصدقة على الوالدة ديالو، الله يشافي الضرر ديالها، الله يزول الضرر ديالها. نطلب الله تبارك وتعالى اللي وفات الصدقة الله يقضي الغرض ديالو، الوليدات الله يهديهم ليه. نطلب الله تبارك وتعالى الله يسر الأمور ديالو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير، اللي جانا يجي الخير، مرحبا وزيد زيد، مرحبا مرحبا ومرحبا. زيدوا واحد شويه، الله يرحم لكم الوالدين، ربي لما تزيدوا واحد شويه، الله يرحم لكم الوالدين الى حيدوا الكبر منكم وزيدوا واحد شويه. راه كيقولوا لكم الجمعية ديال ايت بوتيلي مرحبا ومرحبا ومرحبا الف خطره مرحبا. زيدوا واحد شوية الله يرحم لكم الوالدين، حيدوا الكبر منكم. واسمك ويا سيدي الله يرحم لكم الوالدين، سيروا لهيه، مشيو هنا هنا، شوف هنا، انا خاوي انا. رجعوا الله يرحم الوالدين، لا الناس ما يتفرجوا، الناس ما كيقولوا لكم الجمعية ديال ايت بوتيلي مرحبا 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 والروا ومرحبا السي عطاها لكم حاكم. مرحبا، تبارك السي عيسى، لاباس عليك، صحتك لاباس؟ سكتنا يا السي عيسى. مرحبا. هاد الزيارة عطاها لكم عبد الحاكم الهمزة، قال لكم الرمال خواتات. امين. يداوي خاوتهم. امين. وليداتهم الله يسهل عليهم. امين. الله يعاونهم. امين. الله يعفو عليهم. امين. خاوتهم. امين. الله يلم شملهم. امين. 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 هذه الرماء ديال واحد السيد في العيون اسمه ميلود عزيز البحر، صفت لكم هذه الزيارة راه مفرج وخدام في البحر لا ميكانيكم. والله يحفظهم الله يسهل عليها الرماء. امين. الوليدات ديالو لا عنده الله يهديهم ليه. امين. ولا عند الوالدين الله يعطيه رضاتهم. امين. ولا ماتوا الله يرحمهم. امين. ولا باقيين الله يرزق الرضا ديالهم. امين. هو الله يسهل عليه. امين. الله يعاونه. امين. واللي نوع عند الله الله يقضيه ليه. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير. ايه؟ اللي جانا يجي الخير. مرحبا مرحبا. ورما نسالكم سري الحاج موسى الهمزة عطاكم هاد الزيارة الله يسهل عليه. امين. الله يدير ليه الوليدات. امين. الله يعاونه. امين. يا ربي تسهل عليه. امين. الله يعطيه رضا والديه. امين. الله يخليه. يا ربي يا ربي. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. هذا الرمى فريد والحسينة. مرحبا. هذا الدعاء الله يسهل عليه. امين. قال لك جدو حنا توعنا الله يرحمهم. امين. وجدو حنا تو دار الدويم الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. وهو تو الدوار توعنا. امين. تو الدوار تو الدوار الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. وتو دار الدويم الله يرحمهم ويوسع عليهم. امين. وهو الله يسهل عليه. امين. الله يفكم سم الحديد. امين. الله يرضى والدي. امين. يعاونه. امين. هو عند الله الله يقضيه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يسر الامور. ولاد هذه الرماء الراجل ديالها الله يرحمه. امين. وهي الله يسهل عليها. امين. الله يهدي لها وليداتها. امين. للواد عند الله الله يخدم فيها. امين. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واللجنة ودوروا لينا الله يرحم والديكم، راه كاينين الناس ديال التلفزيون وديال الماكينة ديال الصابون، واللي هضرت معاه كيقول لك اودي راني بنقطع وحتى واحد ما كاين اللي كيدور. الله يرحم لكم الوالدين في اللجنة يدور هنا، يدخل هنا، يدور على الناس. هاد مولات هاد ما راه كدير شي وريقات قالت لكم الله يسخر لها الوريقات ديالها. امين. محمد بن البعيوي الله يسخر لها الوريقات ديالها. الله يعاونها. الله يعطيها رضا والديها. يا ربي تسهل عليها. يا ربي يسخر لها المسائل ديالها. مولا هادي الله يقضي غرضه. الله يصلح اموره. الله يسهل عليه. امين. لان وعد الله الله يقضيه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا هذه الرماء وليد فوق. امين. امين. الله. امين. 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصدتنا الرمى ربي واحد السيدة راه شفتك هاد البركة قالت لك راه ناوية إن شاء الله تمشي للحج. وصدتنا الرمى وصدتنا الرمى ربي لما ديروا يديكم راه واحد السيدة مسكينة قالت لك راه إن شاء الله ربي كل الرمى إلا ما ديروا معايا الدعاء راني ناوية إن شاء الله تمشي للحج. امين يا ربي. والله يسر لها الامور. امين. عاودوا قولوا الله يسر الامور. امين. عاودوا قولوا يسر الامور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. رب العالمين. هاد الزيارة الرباط والبريمات. امين. والبريمات تعالوا نرحم. الله يسهل عليها ربي. امين. الله يرحمه. امين. الله يرحم الرما. امين. الوالدة ديالو الله يعطي الله يرزق الرضا ديالها. امين. الله يعاونو. امين. الله يسهل عليها الرما. امين. من وعد الله الله يخليه ليه. امين. هذا البهجة في مزكان صفتكم هاد الزيارة الرما. امين. قال لكم الله يعاونو الله يسهل عليه. آمين. الله يعطيه رضا والديه. امين. ولا عنده واحد الوليد ديالو مريض الله يشافي دارو. آمين. الله يعطيه دين وليداتهم. آمين. عند الوالدين. آمين. الله يرزق الرضا ديالهم. آمين. ماتوا الله يرحمهم. آمين. لكن الحي الله يرزق الرضا ديالهم. آمين. لأن وعند الله الله يخليه ليه. امين. امين. الله يعاونو. آمين. وعند الله الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين. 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 لأن وعند الله الله يخليه ليه. امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللي جانا يجي الخير ومرحبا، اللي جانا يجي الخير واللي جانا يجي الخير مرحبا. قال لك المجدوب وإلا بغيتي دير 6 خاصك 8 ديال الملايين. والدي ولاد الصدقة الله يقضي الغرض ديالو. الوالدين ديالو راه باقيين الله يمتعو في رضاهم. تقول الله تبارك وتعالى الله يسر ليه الامور ديالو. قال لي نوفد الصدقة الله يقضي الغرض ديالو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. وصلنا ربي لما تصوتوا الدريري والله يسر ليه الامور ديالو. يا ربي تيسر ليه الامور ديالو. الله يحفظهم ليه يا شينا يا ربي ان شاء الله. الله يجعلك كي النحلة فين ما مشيت تجيب سير الله يسهل يا ربي تسهل ليه الامور ديالو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. الرما نسالكم تسليم. هاد الزيارة صفتها لكم واحد من المحلبه في العيون. صفتها لكم قال لكم الدعوة معاه. الله يسهل عليها الرما. امين. الله يعاونو. آمين. الله يخليه البيع والشراء ديالو. الله يهدي ليه الوليدات. اللهم آمين. الله يعاونو. اللهم آمين. من وعند الله الله يخليه ليه. اللهم آمين. وهذه الرما صفتها لكم اسميت هذاك يا مرشد. مرشد مصطفى صفت لكم هذه الزيارة الرما. الله يعاونو. آمين. الله يسهل عليه. آمين، آمين. الله يهدي ليه وليد العام اللهم وليداتو. آمين. الله يرزق رضا والدي. آمين، آمين. من وعند الله الله يخليه ليه. آمين. وهذه عطاها لنا عبد العزيز وبعلي. قال لكم عمو محمد الله يرحمه. آمين. وعمو صالح الله يسهل عليه. آمين، آمين. وعمو سعيد الله يسهل عليه. آمين، آمين. يا ربي تداوي خاوتهم. يا آمين. ربي تمشملهم. آمين. اللي نواو عند الله الله يخليه لهم. آمين. الله الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. والرما نسالكم تسليم. وتسليم يا معلم. والرما بارك الله فيكم. كنطلبوا منكم لا يحبس هذه يحبس. عيالات ورجال كل شيء يوقف. كل شيء يوقف. انتم بلاتي تنشوفوا الناس بعدا اللي كاميرا الكاميرا. كلشي وقف. راه قلت لكم الاخوان هاد الليلة راه بتكون من ليالي الاندلس. والرما نسالكم تسليم. ربي العلم. بارك الله يا ربي. والرما نسالكم تسليم. واحد السيد راه عطاكم عبد الهادي ديال القباش 10 الملايين. عبد الهادي اللي خدام مع القباش راه هاد السيد اش قال لينا اليوم؟ هضر مع عبد الرحيم ودوزوا ليا وقلت ليه الله يجازيك على خير. راه تلاقينا انا وياه في العمرة ولقاني عند مول التوب، دخل عنده وجبد 20,000 تاع التواب لحد في حجري وقال لي يا الحاج انا بغيتك عدي معايا كدي مع ولاد. واليوم قال لي عبد الرحيم راه حنا دايرين الرماء. هبا معايا وقال لي الحاج كاع اللي خسروا هذوك كلهم ها هي. يا سمعت الله يعطيك صحيحتك. وهو الله يجازيكم على خير. قال لنا كاع اللي خسروا الرماد، حنا اش قلنا؟ الله يسمح لنا، قلنا هذا بغى يعطينا 2 ملايين ولا 3 ملايين ولا 4. قال عبد الرحيم اعطي لهذوك الناس 10 ملايين. الله عليه. وشوف وقال لي انا قال لي اربله زينب ويطلع عمرها على حسابي. قلت انا الحمد لله عندي اللي يخلص عليا كل شيء الحمد لله، وقت اللي بغيت وقديت نمشي غير ندير تليفون وكل شيء يكون موجود الحمد لله. هاد الساعة حمدت الله وشكرته الحمد لله. اللهم قال لي الرمضان معانا. وهاد السيد الله يجازيكم على خير ديروا لي واحد الدعاء يا ربي كل ما اللي طلبها عند الله يقضيها ليه يا ربي، كل ما فاش نريدو يربح واللي باع فيها وشرا يربح، الله يسهل عليه، الله يهدي ليه وليداته. والله العظيم الا لقى لكم المحل وجا هو ومراته، لقى لكم المحل في الحج هو ومراته وبنته وولده، وقال لهم سلموا على هذا بحال الوالد وبغيتو يدعي معايا غير بحال ولادو. الحمد لله. الله العظيم الله يجازيه على خير. امين. الله يعطيه الرضا والربح. اللهم امين. راه حنا يا ربي. تفاجئنا ملي قال لنا 10 ملايين. تبارك الله. الله يقويك. يسهل عليه. الله ييسر ليه. الله يعطيه رضا والديه. الله يجعل ربي وليداته يقراو ان شاء الله. اللهم امين يا رب العالمين. الله يحفظكم ولاد حرام. امين امين. الله يجعل ربي يفككم شر الحق. امين. وعن الله. امين امين. ولا اله الا ولا اله الا وعن عبد الرحيم. وادعوا مع عبد الرحيم الله يجازيه على خير يا ربي. راه كل ما مشاكل وداك الشيء راه كيفك مسكين وكيعاود. الله يعطيه الرضا والعافية. امين يا رب. الله يصلح ليه وليداته. يا اللهم امين. والله اللهم امين. فاش ما دار يدير اللهم امين. تبارك وتعالى تسهل عليهم. اللهم امين. وهذاك السيد الله يخلف ليه بالعشرة. يا ربي والله. الله يخلف ليه بالعشرة. امين. والرماد يردوا على الله يجازيكم على خير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين. الله ينورك ودي الحاج. مرحبا ومرحبا. اروح لنا واحد ميزان. مرحبا وين جيتوا مرحبا. مرحبا مرحبا. الله الخير الاخوان. بعد للتذكير، نحن في اليوم الرابع من موسم الرماء في دوار ايت بوتيلي، جمعية النخلة، جماعة المهادي، سبت القردان، اقليم دارودان. الناس ناشطين ويرحبون بالجميع. للتذكير أنهم عاملين 5 أيام، ليس 3 أيام كما نعلم في موسم الرماء. ومرحبا. بصحتكم. مالين هاد الزياره الرمل، الله يخدي غرضهم. امين. حمورهم، الله يسهل عليهم. امين. لأنه عند الله، الله يخدي. امين. ولاد هاد الزياره صيفطتها لينا هذا مقطع عليه ايوا. هذاك sans fil، sans fil، sans fil. مرحبا مرحبا. ولاد هذه الرماء صيفطت لكم هاد الزياره، الله يعفو عليها. امين. الله يشافي دلالها. آمين. الله يعاونها. آمين. الله يعطيها رضا والديها. آمين. الى والديها حيين، الله يعطيها الرضا ديالهم. آمين. ولا ميتين، الله يرحمهم ويوسع عليهم. آمين. ولا عندها الوليدات، الله يهديهم ليها. آمين. ولا ما عندها، الله يجيبهم ليها. آمين. ولا اللي واقف عند الله في هاد الزياره، الله يخديها ليها. آمين. يلا الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الله الله. مرحبا مرحبا بالاخوان اللي عاد التحقوا بنا. هذه الرماة تاعها الدريد عبد الرحيم على باب الهزام، الله يعاون الرماة، الله يسهل عليه، الله يعاون، الله يعاون الرماة، الله يسهل عليه. وبعد هذا عبد الرحيم، الله يسهل عليه، الله يعطيه رضا والديه، الله يعاون الرماة. دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا الرماة المهدي، المهدي ولد عيسى الهمزة، حتى هذه على بوجد احمد. امين. الله يرحمه ويوسع عليه. امين. وحتى هذه على امه، الله يرزقه الرضا ديالها. امين. الله يعاونه. امين. وحتى هذه على باه، الله يرزقه الرضا ديالو. امين. وهو الله يسهل عليه. آمين. الله يسخر ليه البيع والشراء ديالو. امين. الله يجعله فاش ما بريد ويربح. امين. وحتى هذه على الخواتات، الله يداوي خوتهم. امين. ويلم شملهم. امين. يا رب تداويهم. امين. من هو عند الله، الله يخليه لهم. امين. وهذه شكون؟ سير. هذه على بوجدو، الله يعفو عليه. امين. الله يسهل عليهم. امين. يا ربي. يا فاش ما داروا بهم ربح. امين. مجدو وحنا بجوج هكاك دعاء. سبحان ربك رب يصفون.